اليوم راح أعلمكم كيف تطورون من شخصيتكم، كيف تكون عندك شخصية قوية، شخصية مؤثرة ومليانة كاريزما. قبل ما نبدأ موضوعنا خلوني أتكلم عن نقطة مهمة، وهي معنى كلمة كاريزما. كلمة كاريزما دايما نسمعها، ولكن أحس أن أغلبنا ما يعرف معناها الدقيق أو معناها الحرفي. لو أترجمها من الإنجليزية راح أشوف أن معناها الحرفي هو جاذبية مقنعة وسحر في الشخصية، يحث أو يلهم الناس اللي حولك بأنها تظهر المحبة والإخلاص وتظهر أفضل صورة من شخصيتها. باختصار، الشخص اللي عنده كاريزما هي شخصية محبوبة وشخصية جميلة، الناس تحب تصادقه وتحب أنها تكون حوله، وكذلك هذه الشخصية شخصية مؤثرة تأثر على الناس بإيجابية. أذكر من مشاهير السينما أو الممثلين اللي اشتهرت شخصياتهم بدرجة عالية من الكاريزما الممثل توم كروز، الممثل ليوناردو دي كابريو وجورج كلوني وغيرهم من الممثلين. وما أنسى كذلك أهم شخصية سينمائية، وهي شخصية جيمس بوند أو 007. في كل سلسلة أفلام جيمس بوند مهما كان الممثل اللي يلعب دور البطولة دائما عرفنا هذه الشخصية بأنها شخصية قوية، شخصية مؤثرة ومليانة كاريزما. طبعا أسرار الكاريزما كثيرة جدا، أنا حاولت هني أني أدرس كل هذه الشخصيات ولخص الصفات المميزة أو الصفات المشتركة ما بينهم. لخصت الموضوع كله في 5 نصائح بس. هاي ال5 نصائح كلكم تقدرون تطبقونها سواء كنتوا رجال أو نساء. صح أن كل الأمثلة اللي أذكرها لممثلين رجال، ولكن الموضوع عام والكل يقدر يستفيد منه. يلا بدون طول مقدمات ندخل بالموضوع. النصيحة الأولى هي الثقة أو الثقة الطبيعية. ركزوا لي على كلمة طبيعية، أرجوكم ما أبى أي حد يتصنع الثقة. لا تتصنعون شيء مو لكم، خلكم على طبيعتكم. ما في أجمل من الشخصية الطبيعية. ما أقول لك غير شخصيتك وبين أنك واثق وكلم هذا وهذاك وتدعي المعرفة في كل المواضيع، أو تكون أعلى صوت في الغرفة وتسمع صوتك كل الناس. لا، إذا هذه كانت شخصيتك أنك صاحب صوت عالي وهذا تقدر تسوي هالشيء. لو كانت شخصيتك هادية ثق تماما بأن شخصيتك جميلة وأنت هادي. تكلم الناس بحوار بسيط، حوار جميل بصوت خفيف. ليش لا؟ أهم شيء تكون واثق بنفسك، واثق بطبيعة شخصيتك. خلك مثل ما أنت دايما. الشيء الوحيد اللي ممكن أقول لك تغيره في هالموضوع هو كيف تعكس ثقتك للناس من خلال وقفتك أو حتى مشيتك في الأماكن العامة. على سبيل المثال، لو أنت كنت شخص تمشي وأنت منزل راسك مبين أنك إنسان حزين أو ضايع ما يخصك في الحياة، حلو أن تغير هالشيء. حلو أن مشيتك تبين ثقتك للناس. امش وانت فارض نفسك، بين انك مرتاح وواثق من نفسك. ارفع راسك، طالع الناس وانت تمشي، شوف يمين شوف يسار، ابتسم للكل. الناس بشكل عام تحب الناس البشوشة، الناس اللي مبتسمة ومبين انها مرتاحة مو شايلة هموم ورا ظهرها. اتذكر مشهد حلو، مشهد من فيلم OSS 117، هو فيلم او سلسلة افلام فرنسية مشهورة مثل 007. شوفوا البطل معاي. البطل يدخل قاعة او مثل مكان او حفلة، كل الناس الموجودين في القاعة يتلفتون ويحاولون يشوفون أو يعرفون منو هذا الشخص، لأنه مبين أنه شخصية واثقة من نفسها، شخصية مرتاحة جدا، تمشي وهي واثقة وتبتسم لهذا وهذاك وهي ماشية بكل أريحية. خلكم واثقين في مشيتكم أو وقفتكم في الأماكن العامة، هذا الشيء بيبين أن عندكم كاريزما وشخصية حلوة. النصيحة الثانية هي انشر الإيجابية. ما أقول لك بس أنت كشخص كون إيجابي، لا، حاول تنشر الإيجابية. وأسهل طريقة تسوي هالشيء إنك تمدح الناس. إذا شفت شخص مر عليك مثلا ملابسه حلوة، علق عليه، قول له واو مثلا حبيت ملابسك. شخص تسريحة شعره حلوة، تقدر تعلق على هالشيء. تلقائيا الناس راح تحس إنك شخصية محبوبة وشخصية مليانة كاريزما. بهاي الطريقة راح تأثر عليهم بشكل إيجابي، وبسهولة بعدين بعد ما تحبك الناس تقدر تأثر عليهم بآرائك المختلفة. أتذكر هني الممثل اللي قلته في المقدمة جورج كلوني، أحسه من أكثر الممثلين اللي أتقنوا هذا الشيء. أي مشهد سينمائي تشوفه فيه تحسه مليان إيجابية، يأثر على الناس بابتسامته، بمدحه، بكلمة هني كلمة هناك. شوفوا هالمشهد مثلا، يدخل المطار يبتسم للموظفة يمدحها، تحس انه خلاص حبته تلقائيا وتبى تخلص له الاوراق بسرعه وانه يلا روح بدربك. فالموضوع جدا بسيط، ما ياخذ منك مجهود ولا ياخذ منك تعب ولا وقت حتى. كلمه هني كلمه هناك، اشياء بسيطه تاثر على الناس وتخليك تبين محبوب واكثر كاريزما بالنسبه لغيرك.
النصيحة الثالثة انك تقلل من كلامك ولكن تخليه معناه كبير. لا تتكلم في اشياء ما تعرفها، لو الموضوع ما تعرف عنه خليك ساكت، احترم معلوماتك البسيطة. ولكن لو حسيت ان رايك راح يصنع فرق ويأثر في الحوار الموجود، اطرح رايك بكل ثقة. الناس تلقائيا راح تقول عنك انك شخص يختار كلماته بعناية، انك شخص يوزن كلامه بالملي، انك شخص ما تتكلم باي تفاهات او ما تقول كلام ما تفهمه. تلقائيا الناس راح تقدرك، راح تقول انك شخص محترم ذو شخصية مؤثرة ومليانة كاريزما، وراح تاخذ كلامك دائما بمحمل الجد. أذكر هني مثال للمسلسل التلفزيوني الشهير حاليا بيكي بلايندرز. شخصية البطل توماس شيلبي اشتهرت هذه الشخصية بأنها أحد الشخصيات الغامضة جدا، شخص كلامه قليل جدا ولكن كل ما يتكلم ينحسب له 1000 حساب، وبهذه الطريقة قدر يأثر على الناس اللي حوله ويصير هو القائد على العائلة أو قائد العصابة، على الرغم أنه ليس الابن الأكبر في العائلة. ما بتكلم أكثر أو أحرق تفاصيل من المسلسل لأن المسلسل بعده ينزل حلقة بحلقة وموسم بموسم، ولكن مسلسل جميل وانصح الكل بمشاهدته، وممكن تتعلمون تستفيدون من أسرار الكاريزما من متابعتكم للشخصية أو شخصية البطل توماس شيلبي. النصيحة الرابعة هي خلك مستمع جيد. قلنا تكلم شوي وخل معنا كلامك كبير، ولكن هذا مو الأهم. الأهم أنك تكون مستمع جيد. للأسف أقلية من الناس تسمع لكلامك فعليا. الناس صارت تتمنى أن تحصل حد يسمعهم، يسمع لكلامهم، لمشاعرهم، لمشاكلهم العادية. فتلقائيا لو أنت كنت مستمع جيد ومتفاعل مع الناس وتتعاطف معهم، الناس راح تحبك أكثر وراح تحس أن شخصيتك مليانة كاريزما ومليانة حب وحنان وشخصية محبوبة، والناس راح تتقرب منك. فحاول دائما تكون متفاعل مع كلام الناس ومركز كل التفاصيل اللي يقولونها مهما كانت تفاصيل بسيطة أو حتى تافهة. أتذكر هني أحد أشهر المشاهد في عالم السينما، مشهد من فيلم جيمس بوند، يوم سأل الممثلة اللي معاه شو اسمها، جاوبته بكل عفوية وقالت اسمي ترنش، سيلفيا ترنش. قالت أول شيء اسم العائلة، بعدين عرفت باسمها الكامل. فجيمس بوند تنبه أو لاحظ هذا الشيء، فبعد هي ما جاوبت سألته وانت شو اسمك، فجاوب بنفس الطريقة، قال اسمي بوند، جيمس بوند. Miss Trench. Sylvia Trench. I admire your luck, Mr. Bond. James Bond. الممثلة استغربت، قالت ليش قاعد يقلدني أو يقلد طريقتي في الكلام، أو أساساً كيف لاحظ أني أنا قلت اسمي بهاي الطريقة، لأن أكثر الناس ما تلاحظ. فتلقائيا الممثلة حست أن هذا مستمع جيد ومركز ودرجة نباهته عالية، فحست أن خاطرها تتعرف على شخص مثل هذا، شخص شخصيته جميلة ومستمع جيد، وفعلا تعرفت عليه واستمرت صداقتهم لنهاية الفيلم. النصيحة الخامسة والأخيرة هي خلك إنسان محترم وراقي في كل تصرفاتك في الحياة. احترم الكل، لا تتكلم عن الناس من وراء ظهرهم، ابتعد عن النميمة والغيبة. احترم مديرك في العمل، احترم أصدقائك، احترم الشخص اللي راح يخدمك في المطعم أو في سوبر ماركت أو في أي مكان تروحه. احترم الكل بسواسية. خلك إنسان محترم وراقي بكل تصرفاتك. النصيحة السادسة وهاي زيادة من عندي، نصيحة مهمة جدا، اعتنوا بمظهركم الخارجي واعتنوا بملابسكم. مستحيل تحصلون شخصية مؤثرة بشكل قوي أو شخصية ذات كاريزما عالية تكون مبهدلة أو غير مهتمة بمظهرها الخارجي. الملابس شيء مهم جدا. أتذكر هني مشهد حلو من فيلم سينمائي ليوناردو دي كابريو في فيلم كاتش مي إف يو كان. البطل كان ينتحل شخصيات مختلفة، فمرة راح السينما وشاف شخصية جيمس بوند، حب الشخصية وايد وتأثر كيف جيمس بوند دائما كاشخ ودائما أنيق وشيك لأبعد حد. فعلى طول خلص الفيلم، طلع من السينما وراح الخياط، قال له أباك تفصل لي نفس بدلة جيمس بوند بالضبط، وقال له بعد ما لبسها وعجبته قال له فصل لي 3 منها. Are you sure this is the suit, right? Positive. It's the exact suit he wore in the movie. خلاص هو اعتقد انه لو لبس نفس جيمس بوند تلقائيا راح يصير جيمس بوند. ما أقول إن هالشيء غلط ولا أقول الشيء صح، ولكن فعلا الملابس تأثر على شخصيتنا وثقتنا بنفسنا. إذا لبست حلو أو كنت أنيق، أنت تلقائيا راح تحس إن ثقتك بنفسك زادت. فدائما اعتنوا بمظهركم الخارجي. وصلنا لنهاية الفيديو، وأنا متأكد لو طبقتوا هال5 نصايح، النصايح البسيطة، تلقائيا راح تتطور شخصيتكم وتصير عندكم شخصية قوية ومؤثرة، وأي مكان راح تروحونه الناس راح تتلفت وتحاول تشوف وتعرف منو هذا الشخص الرهيب
اللي شخصيته مليانة كاريزما.